من الجاليه المغربيه، ولكن لست مهاجره، ولكن احمل الام ومعاناه المهاجرين المغربيين من خلال ملفات ديالهم اللي راهم عندي كفاعله جمعويه. وكنطلب الاخوان ديالي الفاعلين الجمعويين باش يحاولوا حتى هما يتعاونوا ويديروا اللي كنديروا حنا. اي ميل اي واحد سميتو جا من الخارج، خاصه واول النقطه اللي غادي نذكرها هو ان عندهم واحد المشكل، هو ان اللي ولي جا الغليمار يغدي هولندا يغدي بلجيكا يساوي مازيغت كليمات، يساوي دا هولنداش كليمات، يساوي دا اسبانيول كليمات، وخاصه الشباب. مثلا الشباب حنا غادي نلعبوا ليسكي برا ويسيبوا يسيوي ويسيمشى ويجي المشكل بالقران حتى زي الجاليه المكلفه زي الاخوان المكلفين بالجاليه المغربيه هذه ملي كان يولان طبق الدستور المغربي لان سيدنا يلقى يفهم يلقى باش تقاد مزيغ يجي اللغه رسميه. اذا اللغه هي رسميه يخصني ما يخصني عرفنا نقول مشانس وكما غايا المهاجر المغربي هو يسنى السيور تعرف ويسنى يعبر الالم من مشاكل الناس اليان غا الجاليه المغربيه جاب كيف الجاليه المغربيه دينيه عرفهم الاخوان السوارن مازال قد اكاد خوتيمون شي تيقان ولا السياسه ولكن قد اخوان مع الاسف غير الملفات مسن ولا الجنشا تستعزيهم منايا. فاول نقطه. ثاني نقطه شي تفاعل الجمعويين تكلف الجاليه المغربيه، ولكن مع الاسف الجاليه المغربيه قاس وقت محدود ما مش حتى 6 شهور. اولا اداره الجمارك منين السي ياسيني خاص على لجنه الاضافه وقالت يجوا ديوانيق يقارش الجاليه المغربيه يتعروا وهذا يتجاه، ولكن مع الاسف يحكم تحسن دياس باش الالوميني دا سوق المسلمين يوقعين. نشي مثلا ديك الفازه المغربيه سيدنا يتيش الاولويه الناس الجاليه المغربيه. السلطات المغربيه مرتك من اجل باش سقان باش الجاليه اللي اتي اضمر بظروف حسنه. اذا قاسم ديواني ما نوال زمان ما نوال جدي المستوى ما نغاش وغاش بوضبط النفس ما نوال زمان ضد سيطات الاعصاب نشدي الميدانه خويا من تما منين يجوا ديواني يجي الميشا سقاني يجي الجاليه المغربيه يسيور الى سقات لي لهم قاضي التلفازه مؤسسه محمد السادس دقني قمار قاضي ما تجيش تفهم عليا هنا ركب الهيل. هذا ثاني خطيره جدا ونتحدى ديوانيه تحدى ونتعطي مدير الجمارك مدير الامن غامض الاقليم النظر باش تخمن باش تسقى له وضعا باش ويجب وضع الانسان المناسب في المكان المناسب. الجاليه المغربيه كتعاني وتقاسي غا 16 المشاكل، الجاليه المغربيه قد اخترق للخارج، الجاليه المغربيه السكايه 600 سنه ثاني باش تخلص المشكله باش واحد الطريقه المغرب وشتو تاع الكارثه. اذا الشيء ديال الحدود ديال نقاط الحدود يخسر لي المستوى يخسر ضبط النفس رغم ان الجاليه اللي خواتي مثلا تسمى غنوصل باش نعبر من الالم نسمي انه تبقى المغرب يبقى رسم الدولي ولا هذيك الخوف يخسر الحبه ما راح يخسر. ولكن مع الاسف الشديد القرص ويتعاون الناس يمشي سقال بالنسبه للدار والشرطه التي تجاه نقاط الحدود يجب اعاده ومعاقب شهور. والحمد لله الاصداء روضات الى زبده وراه تم هذا الملف راه الحمد لله راه سمعنا اخبار قد بشر بالخير. ثاني نقطه الجاليه المغربيه تعرض للسرقه النهب والسرقه. السرقه الاغلبيه الجاليه المغربيه تستفيد من الاخوان. اذا الى ماذا يرمز هذا؟ يرمز الى انعدام الامن اللي ما موجودش عندنا في مدينه الناظور. حنا كفاعلين جمعويين عينا ما نعيطوا عينا ما نغوتوا عينا ما نبصلوا عينا الى درجه ان رجعنا حنا ما عرفناش شنو غادي نديروا. اذا كنقولوا لمدير الامن الله يخليكم تحاولوا توقفوا من الفوضى اللي كنعيشوها في بلادنا سيرتو في مدينه الناظور. لو كنا ديك الفوضى قد تفانوقف حتى الشطامي باش غنكونوا الجاليه المغربيه يداز مسكين تفدع مستخوات الشقد ما يمكن غيوقع منايا هو المنكر اخرى. فايش النقطه مغني الادارات المغربيه ما الادارات خاصه الغربيه النظام وتجيبوا شنو الادارات وجد المغرب مره مش راه الجاليه المغربيه مثلا الضرائب الحمد لله مدير الضرائب الشكاري كيجي الانسان ديال مستوى يتكلف الجاليه المغربيه المشاكل. ولكن شرف غالبين فاتروح خدميه الموظف لا حول له ولا قوه غاسل باش تسقى المسائل محدوده غاسل لا ما يمكنش يطاق في محدث ديال المكتب اللي كان قاعد الجاليه المغربيه غاسل قاعد راه مختلف المكاتب الموجوده تما راه مشينا تما ولقينا داك الشيء ماشي هو هذاك. كنقول للمدير ديال الضرائب باش يضاعف المجهودات ديالو باش يحاول يسمع داك الشخص اللي تما راه حنا قدمنا له الشكايه ديالنا وعاوننا كفاعلين جمعويين
ولكن الحمد لله سيرتو ان الجاليه المغربيه جات ولقات سميتو الايزان شرى الارض وجا هذا العام باش يبني الدار ديالو. منين جا تفاجئ بان دارت له المراجعه الضرائب، دارت له المراجعه وهو كان كتب وسميتو والتزم معاهم اللي غادي يبني وما عندهمش حق باش يديروا ديك المراجعه. وبلا ما نطول عليكم انا دخلت في داك الشيء والسيد اللي مكلف راه عارف، الا بغى السيد المدير يعرف راه غينشافك باش ما نطولش عليكم. هذه نقطه ثانيه. النقطه الاخرى كنوجه النداء ديالي لان هذه ماشي كنسمعوا منهم والو ونجيبوا نسرقوا سواها غير كاين اللي يتمثل بيسمعنا خوالنا عمومنا جيراننا لا حول لهم ولا قوه. مساكين وزمان قسوني اجي مش غتقسونوا ماني غراحه ويسين شاء اذا تستغسيو يمكن في السجل ديال المغربيه عام كل عام مثلا 10 غشت اديري مثلا عن طريق الانترنت، اديري مثلا عن طريق الاذاعه، اديري عن طريق التلفزه، نوجه نداء لاعمارنا باش مني ويحضر مثلا غادي راح العماله غادي راح الجاليه كتصل الجاليه كيدو والاستنشاق والاستنقاذ اللي موجود بين وجه نكلف المشاكل تنهم ومتن. اذا مع الاسف الشديد والسينغو باش توقع تستدعي الجاليه والاستنشاق ولكن تستغزيون باش تحاولوا باش الجاليه ماره وقيعوا نهارا غتكمل الاستمراريه باش تسد المشاكل تسد الولايات. دينيش الحاجه النظريه ومهمه الربط بين الادارات كانت مهمه بيني وبين راس المشاكل غير اللي فات مسنقين الى يومنا هذا 6 شهور تزرع وقفات احتجاجيه امام حكام الولايات ولكن يكمل ملف مين علاه ما ملف مدني ما ملف رئيس الوكيل المالي. كيبقى وقفه احتجاجيه نحن رصيد الوزير في 8 مارس المقبل كنا نقصوا الطلة كنا نوعوا الى يومنا هذا الجاليه المغربيه تحت مش مازال اعاني وكثير من الادارات اللي عندنا هنا مثلا قوه الوراق. علاش قوه الوراق؟ حنا كنطلبوا واحد الحاجه ايقاف البناء العشوائي اللي تمارست فوق الاراضي ديال الجاليه المغربيه. انا دابا باش نمشي باش نجمع الجاليه المغربيه لقيت واحد مشكل كبير، واحد مثلا في فرنسا، واحد في بلجيك، واحد في اسبانيا، واحد مطبا، واحد راهي كيدير انا باش نجمع. اذا حنا كنطلبوا واحد الحاجه غادي تكون الربط بين مثلا راه الملف ديالهم راه تقدم راه في العماله، الربط بين العماله والربط بين السيد الوكيل المالي كنطلبوا منه باش يوقف ذاك الاجراء على ما حنا نجمعوا الوراق ديالنا وتجي الجاليه المغربيه ويكون عندها وقت. وكاين واحد المشكل اخر الجاليه المغربيه عاود راه كنرافقوا راه هذه انا كنقول هذا الشيء وما خايفاش انا كنقول هذا الشيء انا كنرافق هذه الجاليه المغربيه كنمشي معاه مثلا لي سيمانيه واخا كيصنع يجي الاداره برا ما كتعرفتي هذا المسكين مين يلقى يتستعمل ديك الشهادات السفلى. ديك الشهاده ماشي مالكه لاي اداره خاصه الاداره العموميه ماشي مره وجبوها مره الاداره ولكن بعض الادارات ديال بعض الموظفين مع الاسف الشديد وتحت من كنت وقيت نسب مثلا انا تحت غنكتب مشروع خديني زيد ساعه انا ما يحيد 10 ونص انا ما يحسبوا من خاص السلطات المعنيه عاد كيحضر الموظف هو الجاليه المغربيه انا ديال المشروع ديال المغرب غالي معليش وقتي ضايع ولكن الجاليه المغربيه مره متقاسه 100 عام 100 تعيش مره في الوظيفه علاش خاصك باش تسجل الشهادات سكنه وفي القوانين باللي غادي يتحل المشاكل قد مشاكل بسيطه خوتي واش المشكله وقع خصك تلقى هذه مثلا المدير باش تقام الضرائب او غادي توقع يجي مشكل الشهاده تخلي 3 ايام النوعيه اللي مش تسقى للموظفين غادي سنتيني ماشي غير الجاليه المغربيه اي مواطن يسقى الحاول الخدمه تنسد هذه كندير ونس وتجيبوا مش تسقى مثلا راح نمشي غير ساعه رايحين 10 ونص مشى القيمه التراشيق السيد محترم باش تحضر واش اوقات بداو شي ناس بهضروا عليهم نهضر اولا على الديوانه باش يسهلونا شويه الديوانه في مليليه ولا بنصار خاصه بمليليه. دابا ملي حنا كنجيو من الخارج كما قال السيد انا بالنسبه لي عندي دراري عندي 3 دراري كنجي من فرنسا كنضرب الطريق بالليل بالنهار لا فاتيغ كما نقولوا مي سورتو ملي كنوصلوا تما واخا كما نقول انا عندي الدراري كنجي من فرنسا كنضرب الطريق بالليل بالنهار توصل تما باش نلقى الديواني كما كيقول لك مليليه خاصه من هنا مليليه دخلت لقيت تما جي سير يمكن راه ليه راه مع صاحب ترابندو. الولد كان عنده 5 سنين مريض واش ندير له واش ندير ندخل بلا طابون واش غندير دابا دائما هذا الشيء حتى تغوت وطلع سميتو ولا يشد لك الوراق تيقول لك سير جلس ولا يغوت عليك سير جلس مالك غدير معاه غيعذبك تما. الناس كاع كيعرفوا هذا السيرفيس راه بغينا شويه تسؤالات باش نديرو. دابا الدراري الصغار كيقول لك بابا اش غنديرو هنا البنت على 11 واش غتجلس تما
اسبا نورمال. بالنسبه لكيسميتو القانون ديال المغرب هنا في الطريق كطلبوا هذا البوليس اللي عندنا يديروا لنا قانون كيف مواطن خارجي ولا داخل. دابا حنا السمطه الدري يصير عنده السمطه يجي مول الطاكسي لا سمطه لا والو شاد الصف ستوب. اش كيدير هو؟ يدوز من اللي يوقف لك هنا يشوف فيه البوليسيه يدوز. انت اللي عندك ما عندك بص السمطه شدوني على السمطه اللور قال لك 40,000 السمطه الهي حط البيرمي. اش غنقول له؟ واللي كيدوز دوز لا سمطه وستوب. هذا قانون؟ ماشي قانون. اما يديروا كاع قانون ولا ما يحيدوا هذا القانون. كيفاش حنا نديروا؟ والاخير كاع بغيت غير نهضر على شويه الازبال عندنا في واحد الدوار هنا بوعرورو. ما عرفتش شكون اللي كيكلف هذا الشيء. طارو واحد حطوه على واحد الدار، دوار كامل على واحد الطارو واحد، مدينه على واحد الطارو باش يديروا ثلاثه ولا كسميتو. كيجيو اللي كيبيع الدجاج كيخوي فيه كاع هذاك الشيء كيبقى تما، اللي كيبيع الحوت كيرميه تما وحده الباب الريحه والاخر. الدراري عندنا الكونجي كيجيو عند العائلات كيفاش غنديروا معاهم؟ كنحشموا ندخلوهم للدار. واش عندك الزبل الريحه ما تقدرش تخرج كتاكلوا الريحه معاك. بعدا يديروا شي طارويات وفهمتي السلام عليكم. سبحان الله. عندي واحد المشكله في الديوانه. الديوانه جيت في 2008 بالسياره تاع لا سوسيتي. الخدمه تاعي عندي لا فوتي تاع لا سوسيتي tous les 4 ans ولا tous les 120 كيلومتر on change de voiture فينا. الو جيت في 2008 دخلت بالسياره، خرجت دخلت في نهار 7/7/2008 وخرجت نهار 19/8/2008. وصلت الديوانه سيدي، وصلت الديوانه قلت لهم ما غادي نخرج هذاك الشيء تبعوا لي الباسبور هذاك الشيء. قلت نحيد اللوطو نعطيو الورقه. عندي الورقه نتاع الاخر خرجتها من الانترنت. قال لنا سيدي اللوطو تاعك ما مسجلاش هنا. جلست معاهم تما شي 2 سوايع بلغوات معاهم داك الشيء ما بغاوش. هاكا عندي مازال هنا، عندي معايا هنا. كانت لي ساعه باش نركب الباطو من ليبيا. مشيت بحالي بالولاد وصلت لبلجيكا. واش عملت انا؟ خرجت من هنا 19 وصلت هكذاك جلست 4 ايام في اسبانيا. لو 26 اوت مشيت للكونسول ديال المغرب ووريت لهم لا فواتور تما سير بلاص. عطاوني لاتيستاسيون اللي شافوا لا فواتور بالنيميرو دو شاسي نيميرو دو بلاكي تو سا. لا فواتور تاع لا سوسيتي سبت بها حتى كملت الليزين تاعها الكونترا رجعوها للليزين. جيت هنا في 2010 حبسوني في الديوانه مع الولاد. خرجت من الايروبور تاع العروي عاود في مواد ماي هنا حبسوني تما. جيت على طنجه حبسوني تما. مشيت نهار الاثنين هذا مشيت هنا للديوانه قالوا لي ما تعرفوش بالكاري تاع الكونسوليه. نهار كامل من 8 حتى للجوج تما. جيت هنا عند مدير الديوان هنا صفتني عاود عند واحد السيد بلا ما نذكر سميتو كاع راه هنا معنا في لاصال. يا ممكن اسمي محمد الله يجازيك بخير. دابا هذه مشكل كما قال ديالنا قبيله. اذا كان ممكن هذا المشكل هذا تروحوا على الخليه تجلس معاهم باش يعطوك توجيه ويعطوك المسائل ونتعاونوا معاك. دابا باش نخليو لنا واحد العدد ديال الاخوان اللي بغا يتكلم. اسمح لي انا طلبوني البيي تاع الباطو تاع 2008. ما كنقولكش لا، ما كنقولكش عندنا مشكل، المشكل مطروح وان شاء الله الحلول حتى هي غادي نلقاوها. غير كنقول ديال قضيه سميتو باش ما تطولش باش نخليو الاخوان والمشكل ديالك نحطوه على الخليه ديالنا الجامعه عندنا يوميا وان شاء الله الرحمن الرحيم نتعاونوا معك باش تحلوا. حنا كنتعاونوا معك ان شاء الله. الاخوان المسؤولين راهم هنا. شكرا.